أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم وصفتنا هينة وسريعة وكتير طيبة، الدجاج بالليمون ولا أروع. خلينا نبلش. على نار وسط منحط زيت زيتون وزبدة، بس يحمى الزيت والزبدة منحط فوقن التوم ومنقلب. وهلأ منحط فوقن الدجاج ومنقلب. منزيد فوقن ملح، بهار أسود، وبابريكا، ومنقلب. بس ياخد الدجاج لون نحطله نص كباية مي ونتركن على نار واطية. هلأ منزيد النشا فوق الليمون ومنحرك. منحط الليمون والنشا فوق الدجاج ومنقلب. ومع هالوصفة فينا نقدم معها رز، وهيك بيكون صار في عنا طبق متكامل. وألف صحتين.